السلام عليكم. من على كورنيش اسكندرية بنصور لكم فيديو النهاردة ومتابعة لآخر تطورات الجو والطقس في اسكندرية، خصوصا مع نوة الفيضة الكبرى تزامنا مع المنخفض الجوي اللي مأثر على الجمهورية كلها، مش بس اسكندرية، يعني كل محافظات مصر حاليا. درجات الحرارة فيها منخفضة جدا، في رياح شديدة، في كمان عواصف ترابية رملية. فالجو ملخبط فعلا في كل المحافظات، لكن احنا كحظنا بقى في اسكندرية ان كمان عندنا في الوقت ده نوة الفيضة الكبرى، فطبعا بقى يعني الظواهر الجوية دي مضاعفة عندنا حاليا. في الفيديو ده هنشوف قد ايه البحر النهاردة عالي، والموج طلع على الكورنيش بره وعلى الرصيف، ويعني الدنيا غرقانة خالص على الكورنيش. هننقل حاليا حالة البحر النهاردة والرياح والجو عموما في اسكندرية. لكن لو كنت من محبي اسكندرية وكنت مهتم بكل اخبار اسكندرية، اعمل لايك للفيديو واشتراك في قناتي قناة دانتيلا علشان يوصلك مني كل جديد. بنصور من منطقة جليم، تحديدا من قصاد قصر عزيزة فهمي على الكورنيش بجوار جليم باي. يعني جليم باي حاليا بقى مشهور جدا. وقصادنا الناحية التانية هتشوفوا سان ستيفانو، مبنى سان ستيفانو هيبان برضو دلوقتي في التصوير. لكن انا بصراحة كان شاغلني جدا البحر، يعني انا لسه يا دوب بصور لقيت بقى الموج طلع بره والدنيا غرقت. بصوا الموجة عالية قد ايه. حقيقي البحر لا اليومين دول لا مضطرب جدا جدا، والموج اعلى من الطبيعي بمراحل. يعني احنا حاليا 13 يناير 13/1، يعتبر ده تالت يوم او تاني يوم لنوة الفيضة الكبرى. كنا صورنا اول يوم لها من كام يوم على القناة، هتلاقوا فيديو للنوة برضو على القناة، لكن من منطقة تانية كنا بنصور من العصافرة وشواطئ العصافرة. لكن كل منطقة على كورنيش اسكندرية ليها جو مختلف، يعني اسكندرية تقدر تسحرك من كل الأماكن. العصافرة ليها جو، وجليم ليها جو، الشاطبي ليها جو، بحري ليها جو. كل مكان على كورنيش اسكندرية حقيقي له طعم مميز وله جو مميز وله حتى شكل موجة مختلفة. حقيقي اللي عايش في اسكندرية او اللي بيحب اسكندرية بيجي اسكندرية على طول هيفهم الكلام اللي انا بقوله ده. لما بتقعد في جليم غير لما بتقعد في الشاطبي، غير لما بتقعد في العصافرة المندرة. كل مكان له جو، مش جو اللي هو بدرجات حرارة، يعني له مظهر كده وله رونق مختلف. بصوا الهوا بقى بيعمل ايه، يعني الهوا فيه يفط وقعت. الحديد اللي احنا شايفينه ده كان عليه مشمع، المشمع وقع طبعا. وفي يافطة كانت ورايا هصورها لكم دلوقتي برضو، يعني الصورة بتاعتها نفسها وقعت، مع ان الصورة دي بتبقى تقيلة جدا جدا، بتبقى مشمع ومشمع تقيل جدا، وقعت من الهوا على البحر. بصوا الموجة بقت قد ايه فوق، بصوا بقت جبل طلعت لفوق، خبطت في لسان جليم وارتفعت جامد. بصوا السما سبحان الله، يعني برغم كده برغم الجو مقلوب جدا، بس برضو السما يعتبر الى حد ما صافية، الجو مش ملبد قوي يعني، والغيوم مش كتير. بصوا هنا الشمس طالعة، ده الحمد لله، يعني من رحمة ربنا بينا ان في الجو ده والشمس طالعة.
يعني مخلية الجو دفى شوية. ابصوا اهي اليافطة اللي بقولكم عليها باظت، قطعت. هنا من شاطئ جليم نفسه. طبعا بتشوفوا الشاطئ ده في الصيف بيبقى يعني رايق جدا، ويعني الموجة فيه هادية جدا لانه يعتبر كله يعني ما بين حواجز كتير. بصوا دلوقتي الموجة عاملة ازاي. حاطين كمان حواجز رملية، هم الناس اللي شغالة في الشاطئ حاطين حواجز رملية ازاي. اكيد المية بتدخل لجوه طبعا. في الايام العادية غير ايام النوة دي وايام المنخفض اللي احنا فيها حاليا، عادي يعني الشاطئ ده بيبقى فيه شوية كراسي، فيه ناس ممكن تقعد. حاليا لا، مفيش كراسي، شايلين الكراسي والترابيزات وكل حاجة. هو هيجي عليهم موجة هتاخدهم هتدخلهم البحر. لكن سبحان الله، برغم ان الجو صعب قوي لكن شايفين منظر الموج بصراحة ساحر. منظر الموج حلو جدا جدا. خبطات الموج كمان في الشاطئ عاملة كده موجة بيضة كده شكلها جميل جدا. تعالوا هنا كمان هنصور من عند كافيهات جليم. وعايزة اقول لكم ان الكافيهات يعني كلها النهاردة، لو يعني معظمها لو ما كانش كلها مقفولة، يعني يعتبر المية داخلة جوه الكافيه حرفيا، لان الكافيهات دي قعدتها على البحر مباشرة. لو في وقت هادي او في الصيف او في وقت حتى الشتاء بس الجو حلو شوية، عادي انت بتبقى يعني الكرسي بتاعك قصاد البحر على طول. الرصيف اللي احنا شايفينه ده بيبقى كله كراسي وترابيزات وكده. حاليا هو غرقان مية، والمية داخلة جوه الكافيه من جوه. بصوا المية، بصوا. هنا المفروض ان في بلوكات عالية برضو شوية عن يعني منسوب المية، حاليا مختفية، هي المية مغطياها بكتير. والحجر ده برضو بيبقى عالي جدا، او يعني في الصيف في ناس تبقى حاطة كرسي وقاعدة هناك او قاعدة عموما من غير كرسي. يعني حاليا الموج عالي جدا جدا، الموج معدي ال5 متر النهاردة. طبعا هو برودة جامدة في الجو، مش عايزة اقول لكم درجة الحرارة برد قد ايه منخفضة. درجة الحرارة بتوصل ل9 بالليل و8 وحاجات كده. ده غير ان درجة الاحساس بيها اصلا بتبقى اقل، يعني في اسكندرية علشان الرطوبة عالية لو درجة الحرارة 8 هتحس بيها 5، هتحس بيها 4. بصوا بقى الرصيف غرق ازاي مية. هو ربنا يستر والموج ما يعلاش اكتر من كده بصراحة، لان هيروح فين تاني يعني. بصوا في الاوقات العادية بتبقى الناس واقفة هنا بتتصور، واقفة يعني بتبص على البحر، وفي ناس بتقعد هنا على الرصيف اللي انتوا شايفينه ده. حاليا اللي بيقرب حرفيا بيغرق، هدومه كلها بتغرق مية. ولكن برغم كل اللي بقوله لكم ده، انخفاض درجات الحرارة والرياح الشديدة وارتفاع منسوب البحر،
بس بيبقى الجو برضو يعني ده الجو المفضل لعشاق اسكندرية والاسكندرانية ولعشاق الشتاء عموما. يعني لو هنتمشى كمان شوية قدامنا على الكورنيش هتلاقوا برضو ان الدنيا زحمة، الناس كلها على الكورنيش بره، خصوصا ان منظر الموج ده العالي قوي ده بيبقى احلى خلفية في الصور حاليا. ان حاليا نتيجة تتصور وفي ظهرك البحر او في خلفية وراك من الموج العالي ده بتبقى صور فظيعة. بس وبكده تكون خلصت جولتنا معاكم النهاردة وخلص الفيديو بتاعنا معاكم النهاردة من اسكندرية، وشوفنا فيه استمرار سوء الأحوال الجوية في اسكندرية، وشوفنا قد ايه اسكندرية متأثرة اليومين دول بالنوة والمنخفض الجوي، ونقلنا معاكم كل الأجواء بشكل مباشر. أتمنى أن يكون الفيديو عجبكم.